السلام عليكم، مرحبا بكم في البارت الثانيه من السيري ديال بويكا. اللي مازال ما شافش البارت الاولى يهود تحت الفيديو في الديسكريبسيون وغادي يلقاها. الفيلم ديالنا كيبدا مع بويكا من نهار خسر ضد جورج وتهرس من رجليه وهو هاز واحد الشفافه وكينقي في الحبس. من راسو تغوفل ولا بحال المخالي، وكان كيتصنت الماتشات خدامين وكيتمنى يرجع للنيفو ديالو كيف كان قبل. بويكا فاش غبر على الرينغ بان واحد خونا روسي سميتو سايفوك، وهو اللي ولا حاكم عليهم، وكان غاغا هو اللي شادو وكان ناشط بالفلوس اللي كيدخل ليه. كان غادي هو المدير وطاحت ليه الفلوس وقال لبويكا مدها لينا. بويكا سبوه وطاح ليها وقال ليه بغا تجيب انت، ومشى في حالته. بويكا كان مريح في الزنزانه ديالو وبدا كيفكر ايام كان حاكمها، وبسبب التكبر ديالو وصل لهاد الحاله وبدا كيخلص في داك الشيء اللي كان كيدير. شويه غادي يدخل عليه غاغا وقال ليه ما نكرش باللي دخلت من وراك فلوس صحيحه، وانا جيت نعاونك الا احتاجيتي شي حاجه. بويكا قال ليه الا بغيتيني تعاوني رجعني للرينغ نتقاتل في التورنوا. غاغا قال ليه واش من نيتك؟ نقولوا ربحتي سايفوك برجليك مرسى، اش غادي دير مع الوحوش الاخرين؟ ومشاو خلاه. بويكا ملي شاف سايفوك لاعب جعلو رجع للزنزانه ديالو وبدا كيتريني برجليه وقتها كانت مهرسه. وملي سال سايفوك وربح الماتش ديالو رش عليه الماء بويكا وكان محسن ومقاد وباغي يطلع الرينغ. الحراس ما غاديش يخلوه وبدا كيغوت ليهم حتى قالها غاغا للمدير وخلوه يطلع. فاش طلع بويكا لسايفوك دغيا سال معاه ولاحو برا، وكلشي تصدم بالمستوى ديالو وقتها كان مهرس وشحال ملعب. بويكا غادي يحولوه لحبس الاخر حيت هو اللي غادي تنظم فيه التورنوا. ما دخلوه كانوا كاع الحباسه اللي مشاركين. جا المدير وقفهم في صف واحد. شويه دخل واحد الحباس سميتو ديلور من كولومبيا وما كانوش رابطينه بحالهم وكان باين عنده الحصانه. بداو الحباسه كيعرفوا بريوسهم، وكانوا المشاركين من بزاف الدول، من كوريا والبرازيل واليونان وكرواتيا وفرنسا، وكان بويكا من روسيا وتشيربو من الامريكان. شويه صيفطوهم للزنزانات ديالهم وغادي يشوفوا الرينغ اللي غادي تنظم فيه التورنوا. شويه غادي يبان غاغا وروبرت اللي كان هو المناجر ديال الحباس تيربو الامريكاني، وكان عشير غاغا وديما كانوا كيقمروا هو وياه. شويه جا المنظم ديال التورنوا وسلم على كاع لي ماناجر ديال الحباس اللي مشاركين وقال لهم كنتمناو تكون التورنوا مزيانه ونضربوا فلوس صحيحه موراها. المدير ديال الحبس بدا كيبزز عليهم يمشيو يخدموا وداهم لواحد البلاصه عامره بالصخر ومنهم للشمس. بداو خدامين وتيربو كيسب في الحراس وقال لهم واش حنا جينا للتورنوا ولا جينا نضربوا تماره. بويكا قال لي خدم وسكتنا، وكانوا غادي ينوضوها بيناتهم. المدير قال لهم عندكم ساعه واحده في النهار ديال لونطريما. فاش كان بويكا كيتريني جا تيربو حداه وضرب ليه على واحد الوشمه في صدرو ديال بنتو وولدو. ديلور كان جالس مع المدير وكيضرب في الليباري ديال المنشطات بالتخبيه. في لونطريما ديالو كان خفيف بزاف وواقف على الصح، وبسبب المنشطات ولا كيدور. الغد ليه بدات التورنوا وكان اول ماتش بين البرازيل واليونان. البرازيلي كان فرفاره وعنده مالفانت وقدر يتحكم في الماتش وربح بالخف. تشيربو الامريكاني طاح مع الكرواتي وكان واقف في الرينغ مزيان. الماناجر ديالو روبرت كان شاد ستون وكيقلدو. شويه ترخى تيربو وبدا الكرواتي كيدخل ليه حتى غادي يزير معاه الصمته وسالم معاه. جا الماتش ديال بويكا ضد الفرنساوي وغادي يمرمدو في الرينغ وكان خفيف بزاف وخلى بنادم كامل يحتارمو، وحتى غاغا بقى مطلع على روبرت. جا وقت ديلور وكان ضد الكوري، بدا كيدور كيتفلى عليه وسلخو بالخف وخلى كلشي طالع ليه الدم حيت كان هو احسن واحد داز في الماتشات الاولين. فسالوا الماتشات جمعوا الحباسه اللي خسروا حوايجهم باش يرجعوهم فين كانوا، ولكن داوم لواحد الخلا وعدموهم بالقرطاس. الغد ليه في الخدمه ديلور كان مكسل تحت الباراسول وكيقرا في الكتاب وكاع ما كان كيضرب تماره بحال الحباسه اللي معاه. شويه جا تيربو كيدوي مع بويكا وبويكا كان منخلو وغادي يضربو في رجليه المهرس منها. بويكا غادي يتلاح عليه ونوضها معاه. شويه جاو الحراس وفكوهم ودوهم الحبس الانفرادي، وكان الحبس الانفرادي فيه شقمه في العبار ديالو، يعني كتبقى واقف حسكه. بويكا تمحن حيت رجليه اللي مهرس منها زادت ضراتو. غادي يخرجوهم وجا روبرت وغاغا وعاودوا لي من البلان ديال المدير كيديهم يضربوا تماره اون فاس مع الشمس. غاغا وروبرت تعصبوا وطلعوا عند المدير والمنظم وقالوا لهم حنا بالعاني كنديروا لهم هذا البلان باش يعياو وما يبقاوش يقدروا يتقاتلوا. ووصاهم يقمروا على ديلور وقال لهم هو اللي غادي يربح وحنا غادي نشدوا فلوس كثيره وغادي يوافقوا كاملين يقمروا عليه. في وقت الخدمه تشيربو قال لبويكا حنا خاصنا نتعاونوا ونترينيو باش واحد فينا يديه التورنوا وغادي يوليو صحاب. ملي سالوهم من الخدمه ورجعوا للحبس الحراس قالوا لهم دخلوا الترينيو ما كاينش الراحه، وهادشي كامل باش يعذبوهم ويخلوا ديلور يربح التورنوا بالخف.
حتى من الفطور مبقاوش كيعطيوه ليهم ودوهم للخدمه ديريكت. تيربو كعب وقال لبويكا كيفاش غادي نربحوا التورنوا وحنا لا الاونطريما لا ماكله. بويكا قال لي غادي نوليو نترينيو وسط الخدمه، وبداو كيخدموا وكيترينيو. شويه بويكا دراتو رجليه وجاب لي تيربو واحد العشبه وقال لي حاول تماسي بها رجليك. بداو كياكلوا وبويكا قال لي علاش باغي تربح التورنوا. تيربو قال لي على قبل بنتي وولدي، وغادي يسولوا نفس السؤال. وبويكا قال لي ملي عقلت على راسي وانا مخشي وسط الرينغ وكنتقاتل. بويكا شد العشبه وماسا بها رجليه كيف قال لي تيربو. بدا ماتش نصف النهايه وكان بويكا ضد البرازيلي. البرازيلي كان خفيف وصعب الماتش على بويكا اللي بقى شحال وهو شاد معاه حتى غادي يزيروا في الارض وربحوا. المدير والمنظم كهاو حيت عرفوا باللي بويكا وتيربو غادي يخلقوا لديلور المشاكل وغادي يتفقوا يزيدوا يعذبوهم باش ما يبقاش عندهم الجهد. المدير مشى عند تيربو وبدا كيحتقر فيه باش يطيحوا في الشبكه. فاش كان تيربو غادي يشدوه الحراس وزوقوه بالعصا. بويكا فاش كان كيفطر بان ليه تيربو ما كاينش ومشى يقلب عليه، لقاه في الزنزانه ديالو واكل العصا وقال ليه رد بالك من الحراس. بويكا بدا كيتريني حتى دخل عليه ديلور وبدا كيشعل فيه بالهضره. قال لي سمعت باللي كنتي اسطوره في الكومبات ولكن جورج الميريكاني شدك وبهدلك ووليتي هاز الجفاف وتصيق في الطوالات ديال الحبس. بويكا كعا وقال لي غادي نساليهم ليك. شويه بويكا بان لي بلي تيربو رجع كيتريني وبانت لي الضربه ديالو ناقصه واكل العصا. وفاش كانوا غادي للخدمه قال لي انت خاصك تهرب في حالاتك قبل ما يقتلوك الا خسرتي. تيربو قال لي انا ما كنخاف من حتى شي واحد. بويكا قال لي راه عندك ولادك كيتسناوك وخاصك ترجع ليهم. قال لي انا غادي نهرس لك السلسله وهرب من الغابه حيت الحراس ما غاديش يتسوقوا لينا. بدا كيهرس في السلسله وشافوا الحارس الكبير وصفر على صحابه وبداو منوضين معاهم حتى طيحوهم كاملين. وهز بويكا السوارت وحل تيربو وهرب في حاله من الغابه. بويكا ربطوه ودوه للحبس. المنظم قال لي بسببك هرب تيربو ومازال ما لقيناش. شويه بويكا قال لهم بغيت ندوي مع كاكا. جا عنده وقال لي راني حطيت فلوسي كاملين على ديلور حيت صعيب تغلبو وانت في هاد الحاله. بويكا غادي يشعل وقال لي غادي نخسرك فلوسك كامله. كاكا قال لي بين ليا. بدا الماتش بين بويكا وديلور وكان في الديبار متعادل، ضربه هنا وضربه هنا. ديلور حكم بويكا من رجليه المهرسه وكمل ليه عليها وشدو لاحو برا. الحكم كان كيحسب لبويكا وغادي يتفكر الجفاف اللي كان خدام به وكاع المعاناه اللي داز منها وغادي يربط به رجليه. رجع لديلور جاعر وبدا كيملخ فيه وكاع الحباسه كانوا في الصف ديال بويكا. المنظم وكاع اللي حاضرين بلغهم البارد وحسوا بالفلوس غادي تمشي ليهم. ديلور كان بغى يسالي مع بويكا برجليه ويطيحو كاو وغادي يلقى ليه بويكا ركبته وتهرس من رجليه وبدا كيغوت وخسر الماتش. كاكا كعا المنظم وقال لي خسرتيني 5 مليون ديال الدولار. روبرت غادي يمشي عند المدير وهز عليه فردي وقال لي طمعتيني نقمر على ديلور وبسببك مشاو لي فلوسي. دخل المنظم وصاحبه وغادي يقتلهم روبرت والمدير تيرا فيه حتى هو وقتلو. المدير مشى عند بويكا وقال لي انت ما غاديش تخرج من هنا حي، غادي نقتلوك حيت خليتي تيربو يهرب وخسرتينا فلوس صحيحه. فاش داو الكوان يعدموه غادي يجي تيربو وقتل المدير ديال الحبس وكاع الحراس اللي معاه وعتق بويكا. شويه غادي يبان كاكا اللي كان خطير، كذب على كل شيء وقمر على بويكا، عطاه فلوس وقال لي انت هو الكينغ وما عمرك خويتي بيا. تيربو قال لبويكا غادي نتلاقاو في شي كومبا انا وياك وقال لي تهلا في راسك ومشى هو وكاكا. بويكا شد الباليزه ديال الفلوس وبرد في حالاته. وهكذا سالات القصه ديالنا. الا كنتي انت ولا انت اول مره كتشوفوني هبطوا اشتركوا معايا في القناه ديال اليوتيوب وفعلوا الجرس، ما تنساوش البارطاج. تسنوني في البارت الاخرى. السلام عليكم.